وإني وقد بلغ القول التمام أذكر الحاضرين والناظرين بما أنشدته موصيا في تحفة الملاطفة في نصح الصحبة الملاطفة، وهو قولي: الحمد لله على الإيمان ونعمة التوفيق للبيان، ثم الصلاة وردف السلام على النبي والآل في الدوام. وبعد، إن هذه ملاطفة قد صغتها للصحبة الملاطفة منسوجة من غير ما تكلف أو عجمة لوثاء أو تعسف. نصيحتي في الله يا إخواني أن تطلبوا العلم بلا تواني، وتلزموا في أخذه التأني، وتحذروا من زلة التمني، فمن يسر تريثا ينال ما دونه تساقط الرجال، ومن يكن معجلا يميل عن مهيع التعليم ذا هزيل. فلتدرسوا من المتون ما اشتهر، فإنما التحصيل أخذ بالأثر، وحاذروا من حصره بما شهر، فربما النفاع ليس يشتهر. وإنه من يعلم المشهور يزيده أن يعلم المستور، ومن رقى في العلم بالتدرج فقد على سابلة التخرج. لا تضجروا من كثرة الإفادة، فإنها مع حسنها عبادة، أو تجزعوا لفتية تغيب فحظهم يحوزه الأريب. فلتأخذوا من درسنا الغوالي، وتافنوا في مثله العوالي. ومن يرد أن يترك الدروس فشأنه لن نملك النفوس، لكنما ليحذر الإصابة بزيغة الحياة والرتابة، فيترك التشمير والتعلم ويلتهي برفقة لن تنعما. كم طالب تراه للعلوم مهيئا لجودة الفهوم، مضيعا لنفسه لما صاحب أولي بطالة إليه انسحب، فلم يفق من سكرة المقارنة حتى رأى مقدما من قارنه، فيشتم الشيوخ والأحوال وهو الذي بالاختيار مالا. يا ضيعة الأعمال في سفاهة من صحبة تجني على النباهة، فلتحفظوا نصيحة العصيم فإنها السبيل نحو الريم. ستشرق الأيام بالحقائق ويحمد الخذول عزم السابق. وفق الله عباده لمراضيه وجنبهم مساخطه وما لا يرضيه. والحمد لله الختم كما البداية، والصلاة والسلام على رسول الله وآله هي النهاية. اللهم صل وسلم.